هو في ايه يا سربرايز بارتي يا عمته حفله مفاجاه وصلوا وصلوا يلا يا جماعه استخبوا استخبوا احنا جايين النهارده يا جماعه عشان نحتفل باكتر انسان انا بحبها في الدنيا دي كلها انا بجد مش عارف الاقي كلام اقوله لك غير ربنا يخليكي ليا احلى واجمل واحن ام في الدنيا دي كلها هابي بيرثدي ربنا يخليك ليا ربنا يخليكي انت ليا انت اجمل ابن في الدنيا دي كلها وابنك ده بقى رضعتيه طبيعي ولا صناعي ولدتيه كده عادي زي النسوان الحلوه ولا شقوا بطنك اربع تربع ايه يا احمد يا حبيبي فين الرقص فين المزيكا يلا يا جماعه هيصوا هيصوا يلا نشرب حاجه جوه يا جماعه اتفضلوا اتفضلوا اول حياتي ياما قدرت فيكي شلتني بايديكي ولما قلت شلتني بعنيتي اول حياتي ياما اتدرت فيكي شلتني بايديكي ولما قلت شلتني بعنيتي وكبرت ياما وانتي وانتي سنداني حتى في نهايتي ياما مش مفرقاني وكبرت ياما وانتي وانتي سنداني حتى في نهايتي ياما مش مفرقاني يوم القيامة اتنادت بيكي اول حياتي ياما اتدرت فيكي شلتني بايديكي ولما قلت شلتني بعنيتي في ضمتك ماسك محضن باحساس من تحتك الجنه وانا شايلاني فوق راسك في ضمتك ماسك محضن باحساسي من تحتك الجنه وانا شايلاني فوق راسك وكبرت ياما وانتي وانتي سنداني حتى في نهايتي ياما مش مفرقاني اتنادت بيكي اول حياتي ياما اتدرت فيكي شلتني بايديكي ولما قلت الغلط شلتني بعنيتي انت ليه بتعملي كده؟ عشان انا كده الست دي لازم تسيب البيت حالا انا غلطانه انا عملت باصلي واستحملتها اصلي مين يا ليله الاصل؟ هو انت لو كان عندك قصه كنت حشرت في وسطينا الله يخرب بيتك فرق ايه الله يخرب بيتك انا هجيب الارض بقى يرموك يا مره رميت الكلاب ده الكلاب دي التوهية يا اخواتي بره هنا بيت الشوارع يا رد سكون رد سكون تي برعبتك انت وهو يا حرامية يا خطوة فين العيال يا حرامية طب انا قاعدة على قلبك اهو انا قاعدتكم هنا اهو قاعدة اهو امشي اطلعي بره يا حقيرة بابا من فضلك انا هتكلم معاها حضرتك عارفة انا بحبك قد ايه وانا كمان بحبك قد كده هيبقى عندك بيت جميل مش هيبقى ناقصك فيه ولا حاجه بس احنا حياتنا اتلخبطت من ساعه ما انت جيتي صدقيني مش هينفع تعيشي معانا بفضلك لازم تمشي اطلع على اوضتك بقولك اطلع على اوضتك يا
أحمد! أحمد! أحمد أنا مش فاهم حاجة، تعالى! أحمد! أحمد استنى! أحمد أنا عايز أقول لك حاجة، استنى! أحمد! افتح الباب! أحمد! افتح يا ابني، افتح الباب! يا أحمد يا حبيبي، أنا عملت كل ده علشان خاطرك أنت! تفتكر كنت هتبقى مبسوطة وتكبر وأنت عارف إن أمك في السجن؟ افتح يا أحمد! افتح يا أحمد! أنا عمري ما حسيت إن أنت مش ابني! أنت ابني، أنا مش ابنها! افتح يا أحمد عشان خاطري! فكر شوية يا بهاش، هتقول إيه بس لرنا؟ تفتكر إن أبوها هيوافق يجوزها لك لما يعرف إن أمك كانت مسجونة؟ أحمد، افتح الباب عشان خاطري يا أحمد! ما تضيعش كل اللي أنا عملته عشان خاطرك! أحمد افتح! افتح يا حبيبي! لو بتحبني افتح الباب! انت ابني، انا مش ابنها. افتح، افتح الباب. افتح يا احمد. افتح الباب.